السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في فيديو اليوم بشارك معكم واحدة من الإضافات المجانية لبرنامج سكتش اب والمتخصصة في الماتيريالز، اسمها آركيتكتشر، وبتشتغل في السكتش اب من إصدار 2017 لين 21، وبيكون تحميلها جدا سهل ومجاني من السكتش اب اكستنشن وير هاوس. هذه الإضافة أو الملحق بتسمح لك إنك تنشئ مواد داخل السكتش اب، وفيها مكتبة متعددة التصنيفات ومرتبة تساعدك إنك تختار المواد المناسبة، سواء خرسانة، حجر، أخشاب، طوب، أقمشة، وتختار من العديد من الأنماط المتاحة فيها، وتقدر تغير وتعدل عليها من حيث المقاسات والحواف والفواصل والألوان وغيرها. بنشوف كل هذه التفاصيل خلال الدرس. في البداية بنشوف طريقة تحميل هذه الإضافة أو الإكستنشن على سكتش اب، وبعدها بننتقل لطريقة استخدامها. خلونا نبدأ. خلونا في البداية نشوف طريقة تحميلها. في البداية ندخل على السكتش اب اكستنشن وير هاوس على المتصفح، وبعدها من هنا نبحث عن اسم الاكستنشن. ومن المهم أيضا أن نكون مسجلين عندنا حساب، لأنه ما راح يسمح لنا ننزل بدون حساب حتى لو كانت الاكستنشن مجانية، ونبحث عنها. هي الاكستنشن الوحيدة بهذا الاسم، ندخل عليها. وهنا بيكون عندنا بعض المعلومات الأساسية، بعض الصور اللي زودها المطور لهذا الاكستنشن، وأيضا هنا كسعر كبرايس هي متوفرة مجانا. السكتش اب بيشتغل من 2017 ل 21، وبيشتغل على الماك والويندوز، واللغة فيه. بعدها هنا في بعض الديسكريبشن، وفي هنا بعض النوتس ممكن أحيانا يكون ما في، فهنا في الديسكريبشن، وهنا مزودنا في الويب سايت لهذا المطور أو لهذا الاكستنشن. كل اللي علينا نسويه إنه هنا نضغط على داونلود، بتتحمل معنا مباشرة. نضغط على دن، بتتحمل معنا هنا. خلونا نلقي نظرة سريعة على موقعهم. تركت لك رابط الموقع اللي هذا الاكستنشن، وايضا الرابط لنفس الاكستنشن من السكتش اب وير هاوس اوتوماتيكي يدخلك على الاكستنشن. كلها في الوصف تحت الفيديو بحيث انه يكون اسهل لك توصل لها. في البدايه بنشوف هنا طبعا بعض الماتيريالز، كلها سيملس ماتيريال، يعني بتكون ماتيريال ما لها اطراف بحيث انها لو تكررت ما تسبب عندنا مشكله. في بريك وكونكريت وماتل وستون وغيرها. هذه كل انواع الماتيريال الموجوده، وممكن لو ضغطنا على مور نشوف زيادة من هذه الماتيريالز. وأيضا لو جينا على تحت، هذول الأشياء اللي آدوها يعني أضافوها عن قريب. ومن هنا نقدر نسوي فلتر، يعني بس هنا في الموقع نشوف بعض الأشياء. وطبعا نفس هذه الفلترز نقدر نلقاها موجودة عندنا مرتبة بكاتيجوريز داخل سكتش اب داخل الاكستنشن. من هنا أنواع الباترن المتوفرة، طبعا نختار الماتيريال وبعدها نختار نوع الباترن اللي يكون متوافق معه على حسب. وهنا نقدر نبحث مباشرة. في على فكرة برو فيرجن من هذا الاكستنشن، نقدر نشوف الفرق هنا. get a pro account، نشوف ايش المميزات اللي موجودة فيه. اول شيء سعره في الشهر 25 ريال، وفي طبعا بعض المميزات للنسخة المدفوعة. ممكن ندفع في السنة، وممكن ندفع بالشهر، وممكن نستخدمه كانديفيدوال كشخص مثلا واحد، أو نقدر نستخدمه كتيم ونكتب هنا عدد المستخدمين، وبيتغير على حسب السعر على حسب عدد المستخدمين. وهذه المميزات اللي بتكون فيه، يعني الريزولوشن بتكون أعلى، في يكون بومز، في كاد وريفت باترن. نقدر نرفع صورنا بالضبط على الاكستنشن. وأيضا لما ننزل أي مشاريع مثلا أونلاين بتكون أوكي، يعني بيكون عندنا رخصة إننا أو لايسنس إننا إحنا ننزلها. وأيضا لما نسوي أي إديت أو كستمايزيشن على هذه الباترن نقدر نحفظها، وغيرها من المميزات. فيعني لو أنت بتشتغل كثير على هذا الاكستنشن ممكن تحتفظ فيها، أو ممكن إنك تدفع مقابل مادي عليها. خلونا نروح لسكتش اب ونكمل طريقة التحميل. نفتح سكتش اب، وبعدها من هنا نروح للويندو وننزل للإكستنشن مانجر. من هنا نقدر نسوي انستول لهذه الاكستنشن. طبعا على حسب وين حملناها بتكون في الداونلودز، بس من الافضل انه تخلي في فولدر مثلا في المستندات، ولا في مكان معين في الكمبيوتر يكون عليه كل الاكستنشن. بعدها نختار الاكستنشن ونضغط على اوبن. ممكن الان نخليها بس للداونلود. بعدها بتطلع عندنا هنا، فهذه هي بس عندها بس زر واحد، ما فيها اكثر من كذا. وايضا لو ما طلعت عندك ممكن لو كانت disable تسويها enable من هنا، وايضا تروح للمانج من هنا وتتاكد انها موجوده. لما تخلص اضغط سكرها على الاكس، وحط الاكستنشن بالمكان اللي تبغاه. ممكن تحطها هنا.
صارت عندنا تحت. وممكن أيضا لو ما نبغى نستخدم يعني المتصفح ممكن نحملها على طول من سكتش مباشرة، نروح للويندو وننزل من هنا للإكستنشن ويرهاوس ونحملها من هنا مباشرة، نكتب اسمها ونبحث عنها وننزلها. مثلا هنا موجودة نبحث عنها، هي هنا طلعتنا في البداية، بس نسوي بيست للاسم أو نكتب الاسم ونبحث. نكون طبعا لازم أيضا مسجلين دخول، ومن هنا بتطلع لنا. لما نسوي لها من هنا انستول بتيجي مباشرة عندنا هنا بدون ما نسوي لها لود من الاكستنشن مانجر، بتكون على طول موجودة هنا. فنضغط بس على انستول، بس خلاص هي اوريدي موجودة. وبس يعني هذه هي طريقة التحميل. الآن بنشوف طريقة الاستخدام. في البداية نرسم مستطيل بسيط علشان نحط عليه الماتيريال. نضغط على حرف الآر في الكيبورد أو ناخذها الريكتانجل تول من هنا ونرسم مستطيل بهذا الشكل. بعدها نحتاج نسوي ريفرس للفيس. لو انت بتشتغل في سكتشر من فترة فانت عارف انه دائما الماتيريال بتنحط على الوجه الابيض، يعني دائما بيكون في تو فيسز، واحد رمادي وواحد ابيض. نحدد عليه بس ونضغط في الماوس رايت كليك ونختار ريفرس فيس، فكذا عكس لنا الوجه. لو نحب ناخذ كوبي من هذا المستطيل عشان نشوف كذا مثال، نضغط على حرف الام في الكيبورد للموف او نختارها من هنا، وبعدها نضغط على الكنترول بتتغير على طول معنا او بيزيد عندنا علامة الزائد، فنسحبها مثلا جنبها بهذا الشكل. نفتح الاكستنشن ونبدأ نشوف التطبيق. نضغط عليها. في البداية بتكون عندنا هنا كل الكاتيجوريز، كل الأنواع المختلفة من الماتيريالز. وهنا لو تحب تسوي فلتر، يعني لو تبغى مثلا يكون عندك الفابريك بس أو يكون مثلا في الود بس، فبتطلع عندنا. ولو تبغى باترن معين بس اللي يطلع لك ممكن نختار نو باترن أو أي نوع ثاني من أنواع الباترنز، مثلا بتبان عندنا من هذا الشكل. ومن هنا لو تبغى تبحث، وهنا لو تبغى تسوي نيو ماتيريال تبدأ من هنا. نضغط على تراجع. في هنا بس 3 نقاط، هذه فيها بس جيت برو انك تسوي ابجريد للبرو اكاونت او تسجل دخول او انك تتواصل معهم او تقرا عنهم. فهذا كل بساطة هذه كبداية. من هنا مثلا لو نبغى نختار نوع واحد من الود ونشوف كيف نطبق عليها، مثلا نختار هذا النوع نضغط عليه. في البداية بيكون عندنا import أو يكون عندنا edit. لو ضغطنا على import على طول بيجي معانا البينت بوكيت في سكتشب ونحط الماتيريال على طول على هذا السطح. لو حبينا نسوي لها edit نضغط على edit. من هنا عندنا كثير أشياء نقدر نتحكم فيها. قبل لا نبدأ في كل هذا السيتنجز بس هنا في 3 نقاط اللي فيها الأوبشن. عندنا إما سيف أو شير. طبعا للأسف السيف بس مخصصة للبرو أكاونت، بس ممكن نسوي لها شير. وعندنا في هنا التكستشر والبمب والهاتش. بالنسبة للبمب والهاتش أيضا للبرو أكاونت، أما التكستشر نقدر نشتغل عليها براحتنا. في البداية عندنا الباترن، وبعدين عندنا نوع الماتيريال نقدر نغير كل هذه الإعدادات، وتحتها أيضا للجوينتس، فكل هذه نقدر نغير فيها. بالنسبة للباترن ممكن نجي حتى لو اخترنا في البداية شكله كذا اللي هو هذا، ممكن نجي ونغيره لهذا الشكل أو نجي نغيره لأي شكل ثاني احنا حابينه، أو نكون ما في نون. ممكن نجرب مثلا نغيره لهذا الشكل، مثلا صار لنا بهذه الصورة. بعدها عندنا عدد الروز وعدد الكولمز، ممكن نغير فيها بدل 12 مثلا نخليها 10 ونخليها مثلا هنا 3. طبعا هذا بيتحكم فيه أكثر أيضا الماتيريال والويدث والهايت، يعني لو غيرنا هنا بنغير هنا بحيث أنه تكون البروبورشن أو المقاسات تكون صحيحة. بعدها عندنا هنا نوع الماتيريال اللي احنا اخترناها، يعني حتى لو بدينا بود ممكن نغيرها لأي نوع من الماتيريالز الثانية، أو لو نبغى وود ثاني ممكن نيجي هنا ونختار نوع أو لون ثاني. فعندنا لسه الأوبشن حق الود موجود. هنا الويدث والهايت ممكن نغيرها مثلا 300 ونخليها 30 مثلا بهذا الشكل. بعدها عندنا هنا الادجستمنت نقدر نغير فيها أيضا. لو ضغطنا من هنا نفس الادجستمنت اللي موجودة في الفوتوشوب، نفس الفكرة. عندنا البرايتنس والكونتراست والهيو والساتوريشن ممكن نعدل فيهم مثلا بهذا الشكل. لو نبغاها شوية كفنتج ممكن نزبط الهيو، أي شيء ما نبغاه نقدر نضغط على الريست وبيرجع زي ما كان. بعدها مثلا نسكر هذه القائمة، ننزل على تحت. في بس هنا من السيتنجز شيء مرة مهم نشوفه. ممكن نغير اليونت من بدل المليمتر نشتغل في الانشز. هو الديفولت لما ينزل بيكون على الانشز، بس أنا غيرته مليمترز، فممكن تغيره من هنا.
لأنه أسهل في الحسابات، يعني أغلبنا بيشتغل على مليمتر. بعدها بالنسبة لليوزر انترفيس في هنا التكستشر، هل نبغاها تبان زي كذا في الباك جراوند ولا لا؟ خلونا نكبرها ونشوف. يعني هنا باينت لنا بشكل كبير، لو نبغى نشوفها نخليها، لو ما نبغى نشيلها. وبعدها هنا البوردر للإيمج، هل نبغى نشوفه ولا لا، اللي هو هذا الدوتد لاين الأزرق. ممكن نخليها كلها يعني مضر ونصغرها بهذا الشكل. لو نبغى نتراجع بأي لحظة نضغط على هذا السهم. نكمل بس الإعدادات. باقي عندنا هنا بالماتيريالز شفنا الادجستمنت، هنا لو نبغى نغير أو نزود تنت على هذا الماتيريال لون معين يعطيها. وهنا أنواع الأجس، مثلا عندنا هذا الشكل، وحتى لو ما تعرف الأنواع بس اختارها وراح تشوف على طول التطبيق العملي كيف يكون شكلها. لو كبرت الصورة بيكون ممكن يكون عندك أوضح شكلها. فعندنا هنا 4 أنواع بس، 4 ستايلز، والباقي بيكون كلها للبرو. بس هي هذه الستايلز المهمة اللي متاحة لنا. بعدها نقدر أيضا نزود بهذا التون، ممكن نفتحها ونغمق. وأيضا نقدر نتحكم بالجوينت كيف يكون شكلها، هل هي سوليد فيل ولا نبغاها بأنواع ثانية. ممكن هذه تكون كويسة في اللاندسكيب. بعدها عندنا من الجوينت أيضا نقدر نزود لها تنت، ومن هنا أيضا نقدر نغير في مقاساتها كهوريزونتال وفيرتيكال. بعد لما تخلص وتبغى خلاص تسوي لي الماتيريال هذه import، تضغط على import بتكون موجودة عندك، ونضغط على update فيكون هذا شكلها. لو تبغى ترجعها تقدر ترجعها زي ما كانت، أو نسوي ماتيريال ثانية مع بعض مثلا لهذه هذا المستطيل. نرجع مثلا نشوف ماتيريال بنوع ثاني، ممكن نختار مثلا من أنواع الكونكريت أو مثلا الستون. ففي عندنا أشكال مختلفة من الستونز، باترنز مختلفة. مثلا نختار هذا النوع أو نختار هذا كأنه ماربل، ونقدر نعدل ونضبط عليه. ممكن نضغط على edit ونشوف كيف نقدر نعدل عليه. طبعا نفس المرة اللي فاتت، يعني كل الإعدادات متوفرة عندنا هنا. فنشوف لو كان عندنا كل شيء كويس ممكن نضغط بس على import، بيكون عندنا هذا البينت بوكيت نضغط عليها. احنا صحيح ما نقدر نسوي سيف للتكستشر، بس في شيء جدا مهم. يعني مثلا لو الحين طلعنا وما عندنا هذه الماتيريال، نسكر من هنا نضغط على السبيس بار أو نضغط على السهم، لكن حبينا نغير على هذه الوود، يعني ما صرنا نشوف مثلا مقاساتها غلط أو شكلها مو كويس أو أي سبب، يعني حبينا نغير عليها وبس. كل اللي علينا نسويه إنه نضغط عليها، نضغط في الماوس رايت كليك ونختار آخر اختيار Edit with Architectures. بتفتح عندنا بآخر إعدادات إحنا زبطناها، ونقدر نرجع ونعدل عليها. مثلا نخليها نرجعها 440، كانت أعتقد 12/3، ممكن حتى نخليها 12/4 لو شايفينها تكون أنسب. ممكن نغير أي تغييرات ثانية إحنا نبغاها. بعدها نضغط على update بتكون عندنا بهذا الشكل. فهذا بكل سهولة كيف نسوي الماتيريال داخل السكتشب استخدام الاركيتكتشر بلجن أو extension. وبكذا نكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. أتمنى يكون سهل واضح وبسيط بالنسبة لك. لو عجبك الفيديو والمحتوى اللي بيتقدم في القناة عموما، يسعدني دعمك بالضغط على زر اللايك، لأنه بيساعد كثير في خوارزميات اليوتيوب. ولو تحب تتعلم أكثر لا تنسى الاشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد بتركه بالتعليقات. وكالعادة أشكرك أكيد جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. أترككم أنا هنا، ونتقابل في فيديو الأسبوع القادم إن شاء الله. في أمان الله.